السلام عليكم. في هذا لا فيديو غادي نكملوا الجزء الاخير من لي فيديو اللي خاصين بلي تيتر فينونسي. قبل ما نبدا جيمغي بيان انني نشكر كاع الطلبه اللي كيخليو لي دوك لي كومونتير محفزين واللي كيخليو لي رومارك ديالهم واللي كيخليو الملاحظات ديالهم، وكندعو الناس اللي باقيين لاول مره كيشوفوا لا فيديو انهم يتابوناو في لاشين، وحتى هما بيان سور اللي عندهم شي ملاحظه ولا هذه مرحبا. كنا في البارتي الثالثه اللي قبل من هذه، دونك هاد لابارتي غادي تكمل لينا لي بارتي اللي كنا بدينا. كنا في البارتي ولا ليبيزود الاولى درنا لا كلاسيفيكاسيون ديال لي تيتر، درنا لي تي في بي، تيتر بارتيسيباسيون اوتر تيتر ايموبيلي، ستادير لي تيتر كونسيرنان كلاس 3 كلاس 2. ومن بعد في ليبيزود نيميرو 2 درنا لا كونتابيليزاسيون دو لاكيزيسيون دي تي في بي. من بعد في ليبيزود نيميرو 3 درنا لي على لي ريفوني دي تي في بي. بقات لينا اخر ايبيزود اللي هي ليبيزود 4 وهي اللي غنديرو اليوم، اللي غنديرو فيها لا سيسيون دي تي في بي. تري بيان. هاد الدرس مهم بزاف. علاش؟ لان اول حاجه كيطيح دي كيسيون اللي كيكونوا يعني اوتونوم ولا اللي كيكونوا انديبوندونت على لي بروفيزيون، و او ميم طون كطيح لك لا سيسيون مع لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال لي تي في بي. دونك غنشوفوا لا سيسيون في الحاله ديال لي زاكسيون، وفي الحاله ديال لي زاكسيون غنشوفوا فاش كيكونوا لي زاكسيون توتالمون ليبري ولا بارتيالمون ليبري، وغنشوفوا في الحاله ديال لي زوبليغاسيون. بالنسبه عاوتاني في لي زاكسيون غنشوفوا لا سيسيون افيك بلو فاليو يعني افيك بينيفيس، اي لا سيسيون افيك بيرت فاش كيكون عندي موان فاليو. نبداو على بركه الله كما شفنا في لي زيبيزود اللي من قبل باللي في لي تي في بي، يعني في لوبيراسيون الاولى درنا لهم لاكيزيسيون ديالهم، درنا لي ريفوني، ومن بعد بقات لنا اوبيراسيون وحده اللي يقدروا يخدعوا على لي تي في بي وهي لا سيسيون يعني البيع. دونك كنشريهم بيان سور بور لا ريفونت. دونك هاد لا ريفونت تقدر ينتج عليها بلو فاليو الا بعناهم بالربح، ولا موان فاليو سي اون فا لي فوندر افيك اون بيرت او بيان ان ديفيسيت. تري بيان. دونك نبداو. Le premier exemple, c'est session avec une plus-value. Très bien. وهنا في هذه الحالة نشوفوا le premier exemple, c'est la session d'action totalement libérée. في les épisodes اللي قبل شرحت شنو هي totalement libérée, partiellement libérée. Donc un exemple. Le 34N, la société Alpha procède à la cession de 200 actions acquises le 15 janvier N au cours de 750 dirhams, valeur nominale 650 dirhams, totalement libéré. Le prêt de cession s'élève à 780. Donc, il a l'habtou أننا شريناهم ب 750 dirhams وبعناهم ب 780. Ça veut dire عندي إلا جينا يعني نشوفوا ديجا في ليكزومبل كيبان لك واش عندنا لا سيسيون فيها يعني بيرت ولا بينيفيس. دونك شريناهم acquise à 750 dirhams et vendu à 780. Donc il est dit 780 moins 750, c'est-à-dire qu'il y a plus value. Le 15/5N, elle reçoit de sa banque l'avis de crédit pourtant le numéro 256. Donc je vois de l'avis de crédit, l'avis de crédit, on a vendu 200 fois 780. Et là il faut faire attention. D'abord qu'il y a بزاف ديال les prix, عندي le valeur nominale وعندي البري داكيزيسيون وعندي البري دو سيسيون. في لافي دو كريدي لا بنك ما كتعرفش انا بشحال شاريهم، لا بنك كتعرف بشحال بعتهم، دونك هي كتخلص في الفلوس في البري دو سيسيون. دونك دائما هنا كنديروا الكونتيتي ولا لو نومبر فوا لو بري دو سيسيون ou bien le prix de vente. Très bien. Avec la commission qu'on va soustraire, TVA sur commission, ça donne c'est-à-dire le montant qui va se rapporter à notre crédit. Donc pour faire l'enregistrement comptable je نديرو ونعاودو ناخذوا هاد لافي دو كريدي باش تجينا سهله. دونك هنا الا قلت لكم شحال غتكون عندي البلي فاليو. بلي فاليو هي اش كتساوي بلي فاليو ولا الريزولطا بصفه عامه ريزولطا دو لا سيسيون سي بري دو سيسيون moins le prix d'achat ou bien le prix d'acquisition. عندي هنا هذا عاد فاش كنضربوه فاش في لا كونتيتي فوندو. دونك حنا هي هذه بلو فاليو سي 780 سي لو بري دو سيسيون moins le prix d'acquisition
fois 200. 200, c'est la quantité vendue. Donc, on a plus-value de combien? De 6000 dirhams. Donc, on peut mettre plus 6000 dirhams. Donc, l'enregistrement comptable, دائما عارفين حنايا بأن le net à votre crédit, avec le crédit, ça veut dire on va débiter la banque. Le montant هو هذا اللي كيكون هنا. Commission, كنديروا frais d'achat et de vente des titres. TVA 10%. Très bien. من بعد هنا شنو درت؟ هنايا qu'est-ce que j'ai fait? La sortie هذه كتعني la sortie. هنا جي كونتابيليزي لا سورتي، يعني بما انني بعتهم خصهم يخرجوا. دونك باش كنخرجهم دائما حنا في لا كونتابيليتي ان واحد المبدا اي حاجه كتخرج بشحال دخلت. دونك هادو دخلوا بالبري داكيزيسيون 750. دونك كنشدهم وكنحط البري داكيزيسيون ديالهم 750. دونك سي كونتيتي فوندو فوا لو بري داكيزيسيون. ومن بعد لا ديفيرونس اللي هي 30. هاد لا ديفيرونس اللي هي 6000 اللي حسبت كنديروا produit net sur session de TVP. Donc عندي في la session de TVP حالتين. كانت عندي plus-value كندير هذا لو كونت في الكريدي، c'est un produit financier. إلا كان عندي العكس، كان عندي moins-value كنديرو un compte de charge تا هو اللي كيكون charge net sur session de TVP. دونك حنا نبقاو في هذه الحالة. l'exemple الماجي غيعطينا la session partiellement libérée toujours avec plus-value. هنا علاش فرقنا ما بين totalement libéré و partiellement libéré؟ لأن كاين واحد la différence اللي غنشوفوها par la suite. Très bien. La société Alpha procède à la cession de 100 actions acquises le 15 avril au cours de 187,5 dirhams, valeur nominale 650 dirhams. Ils sont libérés du 1/4, le minimum légal. Très bien. Le prêt de cession s'élève à 195. Ça veut dire que 187 هي le 1/4. دونك هاد لو ان كار بعناه ب 195، يعني كاينه واحد لا ديفيرونس ما بيناتهم اللي هي اللي غنحسبوا بها توجور بلو فاليو. Elle reçoit de sa banque l'avis de crédit portant le numéro 257 suivant. Donc هذا هو l'avis de crédit. Donc لاحظ معايا. Donc 100 c'est la quantité vendue fois le prix de cession. دائما كنخدموا هنا بلو prix de cession. ومن بعد كنحيدوا منه كوميسيون، كنحيدوا منه التيفيا، كيعطيني le montant avec lequel on va débiter le compte banque. Très bien. نمشيو نديرو l'enregistrement comptable. Toujours on commence avec le rate crédit باش يبان لي العمليه اللي غندير. هنا باش نحسبوا البلو فاليو كما درنا قبيله، بري دو سيسيون موان بري داشا، كانت عندي 195 موان 187,5 هي هادي فوا لا كونتيتي فوندو كتعطيني هي بلوس. دونك عندي بلو فاليو ديال شحال هي بلوس 750 dirhams. L'enregistrement comptable c'est la même chose، فقط هنا وعلى بها درنا هذا ليكزامبل، هو انني كنزيد واحد لو كونت اللي هو هذا باش من بلا بارتي نون ليبيري سي 3502 بيسكو هاد لي زاكسيون ما كانوش توتالمون ليبيري. كون كانوا توتالمون ليبيري ما غنديرش هاد الكونت، ندير غير هذا وندير فيه كلشي اللي تباعو داكوغ. لكن هنا بيسكو نو سون با توتالمون ليبيري هاد لي سون ليبيت، دونك كنحط لا بارتي ليبيري بشحال شارياهم، لكن البارتي نون ليبيري كنحطها بلي 3/4 ديال من ديال هذه. شنو هي هذه؟ سي لا فالور نومينال. نعاود بارتي نون ليبيري كنشد هذوك ليبيت كنضربهم في لا فالور نومينال ماشي في البري داكيزيسيون او بيان البري داشا. كنشد 100 فوا 650 اللي كانت هي الفالور نومينال كنضربها في لي 3/4 اللي مازال ما تليبيروش وكنحطها هنا. بيان سور هنا حسبنا البلو-value ها هي toujours produit net sur session TVP 750. Donc شنو الفرق ما بين لا سيسيون ديال لي زاكسيون totalement libérées et partiellement libérées؟ هو هاد لو كونت. هاد لو كونت ديال اكسيون partiellement libérée كنضرب لا كونتيتي فوندو فوا لا فالور نومينال وكنضربها في لي 3/4 اللي مازال ما تليبيروش. Très bien. D'abord ساليت مع لا سيسيون avec une plus-value، ندوز لا سيسيون avec moins-value، يعني بعت بالخساره. باش نعرفوا ان ربح ولا خساره هو ان نقارن ما بين البري دو سيسيون مع البري داشا ولا لو بري داكيزيسيون. الا كان لو بري دو سيسيون كبر كتكون عندي بلو فاليو، كان البري دو سيسيون اصغر كيكون عندي موان فاليو. دونك حنا نشوفوا ليكزامبل. توجور نفس ليكزامبل ديال لونتربريز، باعت 200 اكسيون اكيز كذا، شاريهم 750 بعتهم 730. اذا
البري داشا شنو هنا بري دو سيسيون شنو عندي هنا عندي بري دو سيسيون صغر من البري داشا دونك شنو عندي موان فالو هاد الموان فالو شنو هي بري دو سيسيون ناقص بري داشا فوا لا كونتيتي فوندو دونك لافي دو كريدي هو هذا لافي دو كريدي بيان سور دائما سي لا كونتيتي فوندو فوا لو بري دو سيسيون هي هادي كنحيدو منها كوميسيون كنحيدو منها التيفيا كتعطيني لو نت اللي غنديروه في الديبي ديال لو كونت بانك لونغيسترمون كونطابل دونك موان فالو لقيتها هي بري دو سيسيون موان بري d'acquisition ou bien prix d'achat ça donne moins 4000 donc on a moins value de 4000 l'enregistrement comptable نفس لي كونت غير في الاول كان عندي برودوي نت فاش كتكون عندي ريزولطا بينيفيسيير ولا بلو فالو هنا عندي موان فالو كندير الكونت 6385 شارج نت سور سيسيون دي تي في بي وكندير بلا كونتيتي هنا فوالا دونك بصفه عامه باش نعرف عندي موان فالو ولا بلو فالو كنقارن ما بين بري داشا اي بري دو سيسيون كان بري دو سيسيون كبر عندي بلو فالو كان بري دو سيسيون كان بري داشا كبر من بري دو سيسيون هنا يعني راني بعت بالخساره دونك كتكون عندي موان فالو حالات استثنائيه فين كيكونوا قد دون سو كا عندي ني بيرت ني بينيفيس دون سو كا ني ما غندير ني كونت 6385 ني 7385 تري بيان دابا غنشوفوا موان فالو في الحاله ديال لا سيسيون داكسيون بارسيالمون ليبري d'accord exemple elle procède à la cession de 100 actions acquises le 15/1/N au cours de 187 valeur nominale 650 dirhams libéré le 1 quart عقلوا مزيان على هذا الفالور نومينال لان ملي كيكون بارسيالمون ليبري لي 3 كار كنديروهم باش بالفالور نومينال لو بري دو سيسيون سيليف à 185 لاحظ هنا شكون اللي كبر سي البري داكيزيسيون دونك عندي موان فالو elle reçoit l'avis de crédit donc هي 100 باش بالبري دو سيسيون نحيدو توجور كوميسيون نحيدو التيفيا كيعطيني لو نت نديرو لونغيسترمون كونطابل عندي موان فالو دونك سي ها هي توجور بري دو سيسيون موان بري داشا ولا البري داكيزيسيون سا دون موان فالو في لونغيسترمون كونطابل بحال اللي قبل شنو اللي غيتبدل هو هاد لا بارتي نون ليبري دونك توجور 100 في الفالور نومينال عقلو مزيان هنا كنخدم بالفالور nominal fois le 3 quarts alors que هنا باش خدمنا بالبري d'acquisition دونك تقريبا شفنا كاع الحالات في الحاله ديال لي زاكسيون حيت ملي كنقولوا تي في بي كنهضروا على لي زاكسيون لي زوبليغاسيون دونك في لا سيسيون ديال لي زاكسيون هضرنا على الحاله الاولى ديال بلو فالو شفنا فيها لي زاكسيون يعني توتالمون ليبري سيسيون داكسيون توتالمون ليبري الحاله الثانيه داكسيون بارتيالمون ليبري شفنا عاوتاني سيسيون افيك موان فالو حتى هي فيها الحاله الاولى سيسيون داكسيون بارتيالمون ليبري توتالمون ليبري والحاله الثانيه سيسيون داكسيون بارتيالمون ليبري دونك كملنا مع لي زاكسيون دابا شنو بقاو لينا لا سيسيون دي زوبليغاسيون وحنا شايفين ديجا الفرق ما بين اكسيون اوبليغاسيون دونك عندي اكزامبل 1 La société Alpha a reçu de sa banque l'avis de crédit portant le numéro 260 pour la cession de 300 obligations, la farge au prix de 800 dirhams, acquise au prix de 850 dirhams, commission 250 dirhams, TVA sur commission 10%. Donc, l'avis de crédit, les jani هو هذا. لاحظوا معايا هنا هاد 800 dirhams راها شنو هي هادي سي لو بري دو سيسيون. Acquise au prix unitaire, 850, c'est le prix d'acquisition ou bien d'achat. Donc, دائما في l'avis de crédit باش كنديرو بالprix de cession. Donc, حنا بعناهم ب 800 وحنا شارينهم بشحال ب 850 dirhams. L'enregistrement comptable sera comme suit. Donc, toujours le point de départ, c'est l'avis de crédit. اول حاجه نحسبوا الموان فالو عندي كما قلت لكم دائما سي بري سيسيون موان بري داشا
ou bien prix d'acquisition fois le nombre CD. عندي prix de cession كان هو 800, prix d'achat ou bien d'acquisition c'est 850 fois 300, donc on a moins-value de 15 000 dirhams. Donc l'enregistrement comptable كما كنا كنديرو في les actions, toujours la banque avec le montant, avec le net اللي كنلقاو في l'avis de crédit, donc هذه هي le montant avec lequel on va débiter la banque. Toujours commission, TVA. هنا la sortie des obligations, قلنا دائما c'est le nombre ou bien la quantité cédée fois le prix d'achat. D'accord? Donc لأن متفق عليه أن في البيلون دائما كيخرجوا لي زيليمون دو بيلون كيخرجوا بشحال شريناهم باش كنخرجوهم. لا ديفيرونس اللي هي عندي موان فاليو هي بحال لي زاكسيون كندير شارج نيت سور سيسيون دي تي في بي. تري بيان. دونك حنا درنا اكزومبل هنايا بالنسبه لي زوبليغاسيون سي ان اكزومبل فين كاين عندنا موان فاليو. بحال لي زاكسيون عاوتاني الا كانت عندي بلو فاليو لا ميم شوز عاوتاني بنك فراي داشا اي دو فونت دي تيتر ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج اوبليغاسيون وعاوتاني جو كريديت لو كونت برودوي نيت سور سيسيون دي تي في بي. دونك هادو هما كاع الحالات الممكن اللي عندي في لا سيسيون دي تي في بي. Voilà, la vidéo touche à sa fin. Merci pour votre attention. ما تنساوش تخليو les questions ديالكم, ما تنساوش تخليو les commentaires ديالكم, وما تنساوش بيان سور تابوناو في لاشين وتبارطاجيو مع الماكسيموم دي كوليك ديالكم. وقبل ما نقول لكم السلام عليكم, يعني كنشكركم على كاع الملاحظات اللي كتخليو لي وعلى كاع لي ميساج اللي كتخليو لي. Et à la prochaine.